السلام عليكم يا ابن عمي. فيلم النهاردة فاخر من الآخر. ما تنساش تصلي على النبي وتعمل لايك واشتراك في القناة. فيلمنا بيبدأ مع حيوانات كتير وبيكونوا متجمعين عشان يحتفلوا بميلاد ابن الملك واسمه موفاسا سيمبا، وبيكون الملك ده عادل وعشان كده الكل كان بيحبه، وبيكون عاوز يجهز ابنه سيمبا علشان يبقى الملك من بعده طبعا. وبيشيل الجرد سيمبا ويبقى اسم الجرد رفيقي، والجرد ده بيكون صاحب الملك، ويشيله بين ايديه وبيرفعه قدام الغابة كلها، والحيوانات بيفضلوا يرقصوا ويحتفلوا بيه. وبنشوف الأسد ده واسمه سكار ويبقى أخو موفاسا، واللي بيكون متضايق جدا لأنه طبعا سيمبا هيبقى الملك مكان والده، وبيكون بيكره أخوه الملك جدا وبيحقد عليه، ويبعت له الملك رسالة مع طائر وبيقول له ليه ما جيتش الحفلة. فبيتعصب سكار وبيهجم على الطائر عشان ياكله، بس بيوصل الملك في آخر لحظة وبيمنعه وبيسأله ليه ما جاش الحفلة. فبيقول له نسيت وكنت تعبان شوية، ويسيب الملك وهو بيتكلم ويمشي. وده بيعصب الملك جدا ويقول له انت كده بتتحداني. فبيقول له انا ما اقدرش اتحدى الملك، وبيمشي. ويفضل الطائر بيقول للملك ان اخوك مش بيحبك ولازم تحذر منه، لكن الملك بيقول ان هو مهما عمل هيفضل اخوه. وبيفضل سكار يدور على طريقة يتخلص بها من سيمبا علشان يبقى الملك. وتاني يوم بيصحى سيمبا من النوم وبيفضل يلعب مع والده وبيقول له اصحى، وبياخده الملك لشروق الشمس وبيفضل يحكي له عن المملكة وان هو يحكم كل الاراضي دي. وبيقول له سيمبا يعني هيجي يوم وبيبقى كل ده بتاعي؟ فبيقول له لا، انت هتحكم ده كله بس. ولما بيسأله سيمبا عن مكان سمع عنه قبل كده، فبيقول للملك ان ده مكان خطير واوعى تروحه. وبياخده بيفضل يفرجه على المملكة وبيفضل يشرح له كل حاجة ويعرفه على الطيور والحيوانات. وبعد كده بيروح سيمبا عشان يلعب، وبيكون عمه سكار بيراقبه وبيفضل يقول له انت هتبقى الملك وبيتريق عليه. وبيروح له سيمبا وبيقول له ان والده عرفه على المملكة وهيجي يوم وهيبقى الملك، ويسأله عن المكان الخطير اللي سأل والده عليه. فبيقول له انت لازم تروح هناك علشان تبقى شجاع وما تخافش وعلشان تبقى الملك. وبيقول له بس انت ضعيف وهتخاف ومش هتروح. وبيكون عايز يروح هناك عشان يموت، وبيدخل الفكرة في دماغ سيمبا وبيفضل يفكر فيها. بعدها بيروح يلعب مع صاحبته نانا، وبيقول لها ان هو عارف مكان جديد ممكن يروحوه مع بعض، وبتقول لهم امهاتهم ياخدوا صاحبهم زعزوعة معاهم. وبيروح فعلا معاهم لكنهم بيتفقوا انهم يتوهوه، وبيعملوا كده وبيروحوا للمكان الخطير لوحدهم. وبيكون المكان ده مليان ضباع الملك نافيها بره ارض العزة، وبيفضل سيمبا ونانا يمشوا فيه وبيستكشفوه. وهنا سيمبا يقرر يدخل جوه، فبتقول له نانا انها خايفة لكن بيكون عايز يثبت نفسه انه مش بيخاف. وبتبدأ الضباع تظهر وبتطلع الملكة بتاعته، وبتقول كنت مستنية الوجبة دي بقالي كتير. وبتروح تهجم على سيمبا علشان تنتقم من الملك، وبتقول له ابوك هو اللي نفاني هنا. فبيجري سيمبا بسرعة وبيدخل في نفق ضيق لحد ما بيطلعوا بره، وبيلاقوا كل الضباع عشرتهم. فبيحاول سيمبا يزعج عشان يخوفهم، لكن يفضلوا يضحكوا عليه ويتريقوا وبيقولوا له انت عامل زي القطة. وبيجر التاني وبيزعق بقوة، بس المرة دي بيكون صوت الملك موفاسا وبيجي ينقذ ابنه. بيبدأ يهاجم على الضباع ويفضل يضرب فيهم ويخافوا وبيهربوا. وبيقول للملكة بتاعتهم انا بحذرك اوعي تفكري تقربي من ابني تاني والا هتكون دي نهايتك. وبياخد سيمبا ونانا وبيمشوا من المكان، وبيطلب من الطاير ياخد نانا ويرجعها على البيت. وبيفضل يتكلم مع سيمبا وبيقول له انت كده كسرت كلامي وعرضت حياتنا للخطر، والملك الحقيقي ما بيعملش كده. فبيقول له انا كنت عاوز اثبت لنفسي اني ما بخافش وشجاع زيك. فبيقول له لا انا بخاف والنهارده خفت عليك جدا. وبعد ما بيعنفه بيفضل يهزر معاه ويلعب معاه. وسيمبا بيقول له انت هتفضل معايا على طول. فبيسكت الملك ثواني وبعدين بيفرجوا على اللي في السماء، وبيقول له كل الملوك راحوا لهناك وفي يوم هروح انا كمان، ولما تحس انك وحيد في يوم بص لفوق وهتلاقيني معاك. وبعدها بيروح سكار للضباع وبيقول لهم بعتلكم 2 صغيرين ومش عارفين تخلصوا منهم. فبتقول لي ملكة الضباع ما احنا ممكن ناكلك مكانهم. فبيقول لها ليه تاكليني وجبة واحدة، ممكن ترجعوا المملكة تاكلوا براحتكم. فبتقول له انت مش الملك مش هتعرف ترجعنا. فبيقول لها ممكن نخلص على الملك وساعتها هرجعكم. ويبدأ يحط خطة معاهم وازاي هيقتلوا الملك. وتاني يوم بيروح سكار لسيمبا وبياخده معاه وبيقول له انا هعلمك ازاي تبقى قوي في المكان ده. وبيكون بيستدرجه عشان الضباع تاكله، وبيكونوا مالين المكان. وبيقول له هسيبك وهرجع لك تاني دلوقتي. وبيهجم على سيمبا قطيع كبير جدا وبيشوفهم وبيفضل يجري ويستخبى تحت صخرة بس ما بتستحملش. وبيفضل يجري تاني وبيشوف شجرة وبيتعلق فيها. وبيروح سكار لموفاسا وبيقول له الضباع هجمت على القطيع، وبدأ يجروا. وسيمبا هناك وبيجري الملك لمكانه، وبيروح كمان الطائر وبيرجع للملك ويعرفه مكانه وبيقول له ما تخافش انا جاي لك يا سيمبا. وبيروح ياخده ويحطه على الصخرة، لكن بيجي واحد من القطيع وبيخبطه
وبيوجعه، وبيفضل كل قطيع يدوس عليه، بس بيستجمع قوته من تاني وبيطلع على جبل، وبيلاقي فجأة سكار أخوه وبيقول له ساعدني، لكن بيرفض وبيقول له انت لازم تموت، وبيطعنه وبيرميه من على الجبل. وبيشوف سيمبا والده وهو بيوجع، وبيفضل يصرخ وينزل ويدور عليه، وبيروح ويلاقيه ميت. بيفضل يعيط وهو شايف والده ميت ويفكر ان هو السبب في موته. وبيجي سكار وبيقول له انت السبب، وبكده ما ينفعش تبقى الملك لان الحيوانات هيقول عليك ان انت قاتل. فبيقول له سيمبا طب والحل ايه دلوقتي؟ فعمه سكار بيقول له اهرب وما تجيش هنا تاني. وبيخاف فعلا ويفضل يجري وبيخرج من المملكة، وبيقول للضباع يجري وراه عشان يقتلوه، وهو بيفضل يجري منهم وبيجري وراه لحد ما بيطلع على جبل وبيوجع واحد من الضباع وراه، وبتقول لهم الملكة بتاعتهم ينزلوا ويشوفوه مات ولا لا، وبيكسلوا ينزلوا وبيقولوا اكيد مات، يعني ده وقع من على ارتفاع عالي جدا. وبيرجعوا ويقولوا للملكة ان هو مات، بس سيمبا بيتعلق في جذع شجرة، وبعد كده بينزل وما يكونش مات ويمشي من المملكة وهو حزين جدا لان فاكر ان هو السبب في موت والده. بعدها بيرجع سكار للمملكة ويقول لأم سيمبا إن هجم عليهم ضباع كتير وقتلوهم، وبكده مفيش غيره بيبقى الملك، وإن طريقته هتبقى مختلفة عن طريقة مفاسا، وهرجع كمان الضباع يعيشوا معانا هنا ومحدش يعرف يعترضه لأن هو بيبقى الملك. وسيمبا بيكون ماشي في قلب الصحراء وبيدوخ من كتر العطش وبيوجع وبيفقد الوعي، وبتيجي النسور كتير وبتهجم عليه عشان تاكله، لكن بيظهر من بعيد حيوانين اسمهم تيمون وبومبا وبينقذوه وبياخدوه معاهم، ومع الوقت بيبقوا صحاب. وبيفضل سيمبا يحكي لهم عن حكايته وان هو حاسس بالذنب ونفسه يغير الماضي. فبيقول له تيمون مقولته الشهيرة مش هتنفع تغير الماضي بس ممكن تخلي المستقبل افضل، ولما الدنيا تديك ظهرها ادي ظهرك للدنيا. وبتعدي السنين وبيكبر سيمبا وبيكون عايش حياة بسيطة وهادية، وبيكون الضباع افسدوا ارض العزة وشكلها ما عادش جميل زي الاول. وبيطلب سكار من ام سيمبا تعترف بيه كملك، لكنها بتقول له ان انت مش صالح تبقى ملك. وبيحط قرار جديد ان الضباع لها الاولوية في الاكل قبل الاسود. وبالليل بنشوف نانا بعد ما كبرت واللي بتكون متضايقة جدا من حكم سكار وعايزة تهرب وتمشي من المكان فعلا. وبيكون سيمبا كبر وكان قاعد بيبص للنجوم ويفتكر كلام والده لما قاله ما تحتاج نبص للنجوم وهتلاقيني جنبك. ولما بينام بتطير شعرية من شعره لحد ما بتوصل لنهر، وبيجي طاير وبياخدها ويحطها في العش بتاعه، لكنها بتوجع وبتاكلها زرافة وبتطلع في فضلاتها لحد ما تيجي خنفسها وبتاخدها وبتوجع الشعراية وبتطير وبتاخدها نملة وبتوديها للشجرة واللي بيكون فيها القرد رفيقي. وأول ما يشوفها بيعرف إن سيمبا لسه حي، ورفيقي ده بيكون القرد صاحب الملك اللي ظهر معانا في أول الفيلم. وفي يوم بيكون تيمون وبومبا بيمشوا في الغابة وبتشوفهم نانا وبتهجم عليهم وبتفضل تجري وراهم لحد ما بيوصلوا لسيمبا وبيهجم عليها ويتقاتلوا بنفس الطريقة اللي كانوا بيتقاتلوا بها زمان. وبيعرف انها نانا صاحبته وما تكونش مصدقة ان سيمبا لسه عايش، وبيفرحوا الاتنين جدا وبتطلب منه يرجع المملكة. فبيقول لها دي بقيت حياته ودول صحابي، وهي بتقول ان سكار دمر ارض العزة وما بقتش زي زمان، لكنه بيتجاهل كلامها وبيقول لها ما تخصنيش. فبتقول له انت الملك الشرعي للمملكة، بس برضه بيرفض فبتسيبه وتمشي. وبالليل بيفضل يفكر في كلامها وبيظهر له القرد رفيقي وبيروح بيسأله انت مين؟ فبيقول له انا عارف انا مين بس انت تعرف انت مين ودي مش حياتك. فبيقول له يمشي، لكن القرد رفيقي بيرفض وبيقول له انا شلتك وانت صغير ووالدك كان صديقي. فبيقول له انت كنت تعرفه؟ فبيقول له والدك عايش، وبيفضل يمشيه وراه وبيقول له بص في البحيرة دي وبيشوف ابوه في نفسه وبيقول له اوعى تنسى انت مين، انت الملك الحقيقي. وبيفضل يبص في السماء وتقدر ترجع المملكة من تاني. وتاني يوم بيروحوا هو ونانا لأرض العزة وبيروح معاهم تيمون وبومبا، وفي الطريق بيشوف الطائر زازو وما يكونش مصدق ان هو لسه عايش، وبيقول له انك عشان توصل لسكار في ضباع كتير لازم تعدي منها. فسيمبا بيقول له احنا محتاجين طعم، فبيقرر يحط بومبا طعم عشان يستدرج الضباع، وبيعمل كده فعلا ويفضل يجري وراه. وفي نفس الوقت بيتخانق سكار مع ام سيمبا لانها مش راضية تعترف فيه كملك، وبيفضل يهجم عليها عشان يقتلها، لكن بيظهر سيمبا وبيزعق بصوت عالي وبيقول له ابعد عنها وينزل له وما يكونش مصدق ان هو لسه عايش. وبتقول له الملك الحقيقي دلوقتي يبقى انت. وهنا سكار بيقول له انت قتلت والدك، وبيحاول يلعب على عاطفته فبيقول له انا السبب بس دي كانت حادثة، وبيفضل يضغط عليه بالكلام لحد ما كان هيوقعه من على الجبل ويستنجد سيمبا بيه. فبيقول له نفس نظرة والدك زمان قبل ما اقتله، ويفتكر اللي حصل وبيعرف ان هو اللي زق والده من على الجبل وقتله، وبيمسك فيه
وبيطلع ويفضل يتقاتل معاه، وكل الأسود بتتحد مع سيمبا وبتقاتل ضد الضباع، وبتبدأ الضباع تتهزم وبتخاف وتهرب، ويبقى سكار لوحده ويحاول يهرب هو كمان، بس بيهجم عليه سيمبا وبيكون خايف جدا وبيقول له أكيد مش هتقتل عمك صح؟ فبيقول له نفس الكلام اللي قاله ليه زمان وهو صغير، اهرب وما ترجعش تاني. فبيعمل انه ماشي وبيرمي عليه نار ويهجم عليه، لكن بيقدر سيمبا في النهاية يضربه وبيوقعه من فوق الجبل، وبتظهر قدام الضباع وبيهجموا عليه ويقتلوه وبياكلوه. وبعدها بيتعين سيمبا ملك لأرض العزة، ويتجوز كمان نانا وبيخلف سيمبا صغير، وبترجع الحياة تاني للمملكة. وبكده يكون انتهى فيلم النهاردة. لو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة.